ايه هو الفشل وازاي تعرف نفسك اذا كنت فاشل ولا لا؟ وايه هو مقياس الفشل وازاي تتغلب عليه؟ لو كنت عايز تعرف اجابة الاسئلة دي كمل معانا الحلقة للاخر. الفشل حالة من عدم النجاح وانتهاء مجهودك بنتيجة غير مرضية ليك، وهو من أصعب المشاعر اللي بتأثر على سعادة أي شخص وتعطله عن إحراز أي تقدم في حياته أو عمله أو دراسته، وأي شخص معرض للفشل بأي شكل من الأشكال، ولكن نجاحك الحقيقي إنك تتعلم الدرس من الفشل اللي بتتعرض له، بإنك ما تقعش في الفشل مرة تانية، أو إنك تقلل من الآثار السلبية الناتجة عن محاولاتك المتعددة، لأنه معنى إنك تتخطى الفشل أو إنك تقلل من الآثار السلبية ليه فده قمة النجاح. والفشل ممكن يكون في شكل إنك ما تنجحش في مدرستك أو دراستك، أو إنك ما تتمكنش من التسجيل في التخصص اللي بتحبه سواء كان في شغلك أو في دراستك، أو إنك ما تلاقيش الوظيفة اللي تناسب مؤهلاتك وقدراتك. خد بالك الفشل زمان كان معناه إن أي شخص مش قادر على أداء المهام المطلوبة منه أو إخفاقه في تحقيق النجاح بسبب إهماله، فده هو الفاشل. ولكن حاليا عند أغلب الناس الفشل مرحلة انتقالية للوصول للنجاح، وبالتالي فتعرضك للفشل هو فرصة ليك انك تطور من نفسك وتغير من ادائك عشان تقدر توصل في المرات اللي جاية للنجاح. ودلوقتي ايه هي اسباب الفشل؟ الفشل له صور لا تعد ولا تحصى، ومنها عدم فعل شيء، وده من اكتر الاسباب اللي بتؤدي لفشل اي شخص او شركة او عمل، زي ان واحد يكون قاعد ما بيعملش اي شيء وفي الاخر بينتظر انه ينجح. والحكمة هنا بتقول لا تعمل لا تتصرف، المحصلة في الاخر لا نتيجة، بمعنى الفشل. واي شخص مش هيقدر يحقق اي نجاح في حياته اذا كان لا يعمل ولا يجتهد، وجمود اي شخص وعدم فعله اي شيء ينجح عليه ده بيكون راجع لخوف الشخص من الفشل، او انه بيعيش على ذكرى فشله الماضي. والناس في مواجهة الفشل نوعين، منهم اللي استسلم للفشل وفضل مكانه، ومنهم اللي ما استسلمش للفشل وحاول مرة ورا مرة ورا مرة لحد ما وصل انه يغير من ادائه ويطور من نفسه ويوصل في النهاية للنجاح. والقاعدة هنا بتقول ان لم تفشل مرة فلن تنجح بالمرة، بمعنى ان الفشل وارد في حياتك، ولكن ازاي هتقدر تتغلب على الفشل وتعدي مرحلة الفشل. والسبب الثاني من اسباب الفشل انجاز نص العمل. اي شخص في بداية عمله بيكون عنده خطط واستراتيجيات وافكار لمشروعه، وبيحاول انه يشتغل على كل الافكار والخطط والاستراتيجيات في وقت واحد. والسؤال هنا هو هل الشخص ده هيقدر انه يحقق النجاح، او انه يعطي كل افكاره وخططه واستراتيجياته الوقت الكافي عشان يوصل للنجاح؟ والإجابة بالطبع لا، لأنه مش هيقدر يدي كل أفكاره وخططه واستراتيجياته الوقت الكافي ليها، وبالتالي ممكن إنه يحقق من كل الأفكار والخطط والاستراتيجيات نص المطلوب، وده اللي ممكن يؤدي بيه للفشل، لأنه في النهاية مش هيقدر يوصل للنتيجة المطلوبة لأنه ما بيشتغلش على كل فكرة أو خطة ويعطيها الوقت الكافي ليها. وهنا من الأفضل إنك تشتغل على أفكارك بالترتيب وتدي كل فكرة أو خطة وقتها الكافي، وما تستعجلش النجاح أو الوصول للنتيجة النهائية، لأنك بالفعل هتوصل للنجاح ولكن على مجمل أفكارك ومش على فكرة واحدة أو خطة واحدة أو استراتيجية واحدة. والحكمة هنا بتقول إذا شغلت إيدك بأكتر من عمل فإنك لن تنجز شيء، وبالتالي لن تربح شيء. والسبب الثالث من أسباب الفشل هو عدم الثبات على ما تعمل. من أهم عوامل ومفاتيح النجاح إنك تثبت وتصبر على أي عمل أنت بتعمله حاليا. فأي عمل ما بيكملش إلا إذا كان بيتم تطبيقه على خطوات ثابتة ومستمرة. وفي العادة أي شخص أو صاحب مشروع لما بيشتغل على خطوة أو اتنين أو تلاتة من أفكاره اللي هي من ضمن 10 خطوات مثلا لمشروعه، ولما ما بيوصلش للنتيجة من أول خطوة أو اتنين أو تلاتة فبيلجأ لتسريع الخطوات أو اختصارها، وده طبعا بهدف إنه يوصل للنتيجة بسرعة أو للنجاح بسرعة. وهنا هو في أغلب الأحيان مش هيحقق أي نجاح، لأن المفروض إن هو ينفذ خطوات مشروعه بالترتيب ويديها الوقت الكافي ليها، وفي النهاية نجاحه هيكون على مجمل الأفكار والخطط ومش على فكرة واحدة أو خطوة واحدة أو خطوتين. واللي نفهم من اللي فات نفذ خطوات مشروعك بالترتيب وبالتسلسل وباستمرار عشان تقدر توصل للنجاح في النهاية. والسبب الرابع من أسباب الفشل عدم وجود خطة واضحة. النجاح ما بيحصلش فجأة ولا حتى صدفة غير في الروايات والأحلام، وإن كان حصل مع بعض الناس فده بيكون نادر. معنى ده إنك لازم تخطط للنجاح وتحط الخطة قبل ما تبدأ عملك أو مشروعك، والتخطيط بيحتاج منك وقت والتزام بتنفيذ الخطة اللي انت حطيتها. وهنا ممكن تلاقي شخص يقول لك انا مش هحط خطة لمشروعي لان ممكن اني اغير من خططي في اي مرحلة من مراحل تنفيذ مشروعي، وده كلام غير منطقي وغير مقبول، لانه بالفعل وارد اني يغير من خططه او افكاره، لان الخطط لازم انها تكون مرنة تستجيب للعراقيل والمشاكل اللي هتواجهه وهو بينفذ مشروع. والافكار هتفضل مجرد افكار طالما ما تمش وضعها في خطة تقبل التنفيذ، ووجود الافكار ضمن خطة هيضمن لك النجاح ويبعدك خطوة عن الفشل.
والسبب الخامس من أسباب الفشل التكاسل والتراخي. الكسل والتراخي والتسويف من أكتر الأسباب اللي بتؤدي لفشل أي شخص أو أي مشروع. فلما تسمع جملة هكمل بكرة، هبدأ بكرة، هذاكر من بكرة، ففي أغلب الأحيان ما بيتمش أي حاجة من التسويف. فالأهم إنك تبدأ عملك أو مشروعك وتستمر في التنفيذ جزء ورا جزء عشان تقدر توصل في النهاية للنجاح. وما تخليش سعيك للكمال في كل شيء إن لازم كل شيء يكمل 100% سبب في فشلك. بمعنى إن مش كل فكرة أنت حطيتها أو استراتيجية أو خطة هتكمل معاك بنسبة 100% أو هتحقق فيها نسبة نجاح بنسبة 100%. وعشان كده ما تخليش فكرة الكمال في كل شيء سبب يدفعك للفشل. ولحد هنا الحلقة خلصت. لو كنت بتشوفنا على اليوتيوب فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وإذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك فاعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في وشارك الموضوع مع غيرك عشان يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.